يا مساء الخير عليكم، عاملين ايه؟ بصوا بقى، انا بعد ما نزلت الفيديو بتاع الغسالة في اسئلة كتير جاتلي عليها. ممكن يكون اسئلة جاتلي على حاجة انا مثلا شرحتها بس ما اتفهمتش، او مثلا حاجة ما شرحتهاش. فهشغلها معاكم من جديد واقول الاسئلة اللي بعتت لي. اول حاجة انا شرحت دول ومحدش سألني عليهم، متهيألي اللي هي البرامج بتاعت الغسالة الاساسية يعني. اتسألت على ازاي ان انا انهي البرنامج، يعني برنامج شغال وهي عايزه تنهيه. انا بص، الموقف ده بيحصل معايا كتير عشان ابني. بص، هي غساله مطفيه كده، انا ابني رايح جاي بقى يعدي يتسلى عليها، يفتحها بعد كده بيشغلها، هو بيقلدني بقى بيشغلها من هنا، فانا هضطر اقفلها. فلما اجي اشغلها تاني فلما بشغلها تاني بترجع على اللي كانت فيه، اللي هي شغاله اصلا على البرنامج اللي هو شغاله فيه. ومهما دوست في البرامج في البتاع ده عشان اغير البرنامج لاي حاجه تانية مش هيشتغل تاني. فانا كده لازم انهي البرنامج. فعشان انهي اعمل ايه؟ اروح على ستارت وادوس 3 ثواني بس. هي كده بقى هتنهي البرنامج، بتصرف المايه اللي جوه عشان تخليكي تجيبي برنامج جديد انت بقى بمزاجك. فانت بقى لو مثلا ابنك لعب فيها زي ما ابني لعب فيها، او انت غلطتي او غلطتي عملتي برنامج يعني مش عايزه، او انت مستكفيه خلاص كده بالمواعين شايفاها نطفت بس، يعني كده بقى الغساله صفرت، ده كده انت خلصت كانه برنامج شغال وخلص خلاص يعني. فبقى تطفيها. بس هو لازم نضغط شويه وهتشغليها من جديد عادي جدا بقى، وتختاري البرنامج اللي انت عايزاه. انا دايما بختار البرنامج بتاع 50. نيجي للسؤال اللي بعده عن التعقيم. التعقيم في الجزء ده انا المره اللي فاتت صورته بس يمكن ما كانش واضح شويه، كان الكاميرا كانت مش معدوله يعني. فقالت لي واحده بتسال عن هي عايزه تعقم ازاي. العلامه بتاعه البيبرونات دي هي دي بتاعه التعقيم، بس هندوس عليها ازاي؟ 3 النقط دي هي اللي بتخلينا ان احنا نختار اي حاجه من هنا. يعني مثلا احنا ضغطنا كده، جات على دي معناها تابلت، دي معناها ان انت حاطه قرص في الغساله. لما انت تكوني حاطه قرص في الغساله لازم تدوسي على دي عشان ما تسحبش زيت ولا ملح، لان القرص اصلا بيبقى فيه زيت وملح، الزيت اللي هو الملمع يعني. فلو انت عايزاها هتدوسي على علامه الصح، فكده ايه خلاص هو اشتغل. واللي بعدها ده لو انت هتشغلي الرف اللي فوق هتدوسي على علامه الصح اللي تحت ده، فخلاص اشتغلت. واللي بعدها ده لو انت هتشغلي الرف اللي تحت، وهكذا. ودي بقى بتاعه التعقيم، مثلا انت عايزاها هتدوسي على علامه صح. ولو عايزه اللي بعدها دي بتاعه التجفيف الزياده، هي بتجفف بس لو عايزه في برامج مش بتجفف. فلو انت مشغله البرنامج اللي مش بيجفف وعايزه تدوسي بقى على التجفيف، فهتدوسي على ده وهتدوسي على علامه صح. واللي بعدها دي شطف اضافي، لو انت عايزه تشطفي اضافي بقى، مش عاجبك الشطف بتاع الغساله او يعني عايزه تشطفي شطف اضافي خلاص، هتدوسي عليه من الزراير من الثلاث نقط وتدوسي صح. فكده اخترناها. بس هنا في مشكلة، التلاتة دول ما بيشتغلوش مع بعض ابدا. يعني انا لما شغلت الشطف الاضافي لو تلاحظوا ان الببرونة النور اللي عليها اتشال، النور اللي عليها اتشال ده معناه ان هي مش هتعقم. فلو ارجع للتعقيم تاني واحاول اجيب النور عليها اهي كده، النور بيجي عليها رايح وجاي عشان اختارها يعني. فهدوس هنا فهتلاقوا الشطف الاضافي اتشال. لو رحت للشطف التاني اهو النور رايح جاي عليها وهدوس على صح، هتلاقوا التعقيم اتشال. فما بيشتغلوش مع بعض. ومش لازم يعني نشغلهم مع بعض عادي. عموما انا عمري ما استخدمت الشطف الاضافي ده، حتى التجفيف كنت بستخدمه على طول، بس لاحظت ان حتى لما مش بستخدمه في برنامج مش بيجفف بلاقي المواعين برضو متجففة عادي. بس انت تفتحيها شوية بعد ما الدورة تخلص. بس هي الاسئلة كانت اغلبيتها في الجزء ده. لو في برضو حاجة تاني ممكن تبعتوها عادي، انا مش فاكرة الصراحة في ايه تاني اسئلة تاني يعني. ولو تلاحظوا ان في هنا نجمة منورة، هي الوحيدة اللي منورة، ده معناها ان الغسالة محتاجة ملمع. بس انا هجيب ملمع ان شاء الله واحطه. وبتبقى في علامة تانية بتاع علامة الملح، بس انا يعني مش باينة عندي عشان انا الغسالة مش محتاجة ملح.
بس كده، ده الفيديو بتاع النهاردة. ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتراك، ولو في اي سؤال تاني برضو بعتهولي وانا هجاوب عليه، سواء بفيديو او بان انا اكتب تعليق على الرد يعني. باي باي.